السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کے گھر میں برکت شروع ہو جائے، کاروبار میں برکت شروع ہو جائے، روزی روٹی میں برکت شروع ہو جائے، آپ کے بچے خوش رہنے لگے، یعنی آپ کا کاروبار آگے بڑھتا چلا جائے، آپ کے من پسند کی شادی ہو جائے، آپ کے من پسند کی نوکری لگ جائے، غریبی ختم ہو جائے، امیری آ جائے اور آپ لوگ دولت والے بن جائیں، آپ کا دل جو چاہے وہ آپ کو مل جائے، تو میرے پیارے دوستو، ایک میں بہت پاورفل عمل لے کر آیا ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ اگر آپ لوگ اس عمل کو کرو گے تو انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ ملے گا، آپ کے دل کی جائز تمنا، جائز مراد پوری ہوتی چلی جائے گی۔ میرے پیارے دوستو، بہت پاورفل عمل ہے۔ میں بات کر رہا ہوں درود اکبر کی۔ اگر آپ لوگ درود اکبر کو روزانہ اگر آپ پڑھتے ہو، فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد روزانہ پڑھتے ہو، پڑھنا نہیں آتی ہے نا تو سن لیجئے گا، انشاءاللہ پھر دیکھیں گے درود اکبر کی برکت سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم و کرم سے، فضل و کرم سے آپ کے گھر میں برکت شروع ہو جائے گی، آپ دولت والے بن جاؤ گے۔ میرے پیارے دوستو، آپ کے دل میں حضور کی محبت پیدا ہو جائے گی، حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہو جائے گی۔ بہت پاورفل عمل ہے، ایک مرتبہ اپنی زندگی میں اس عمل کو کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ ملے گا۔ چلیے پیارے دوستو، ہم اب اس درود کو سن لیتے ہیں جس سے ہمیں یہ سارے فائدے حاصل ہوں گے۔ تو میرے پیارے دوستو، ویڈیو کو پورا ضرور سنیے گا۔ اس درود اکبر کو میں آپ لوگوں کے سامنے لائیو بالکل سناؤں گا۔ اگر آپ کو پسند آئے تو لائک بھی کر دینا، کمنٹ کر دینا اور شیئر کر دینا، اور چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر لینا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں کو ملتی رہے۔ چلیے دوستو، اب ہم اس درود کو سنتے ہیں جس سے ہمیں یہ سارے فائدے حاصل ہوں گے، تو ویڈیو ضرور پوری سنیے گا میرے۔ چلیے دوستو، اب سن لیتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوۃ والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحرمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی العربی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الحجازی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی التہامی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الہاشمی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی القرشی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الزکی، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الامی، اللہم
أصلني على محمد سيد المرسلين اللهم أصلني على محمد سيد النبيين اللهم أصلني على محمد سيد المؤمنين اللهم أصلني على محمد سيد المتقين اللهم أصلني على محمد سيد الصالحين اللهم أصلني على محمد سيد المصلحين اللهم أصلني على محمد سيد الصادقين اللهم أصلني على محمد سيد المصدقين اللهم أصلني على محمد سيد الصابرين اللهم أصلني على محمد سيد الشاهدين اللهم أصلني على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباكين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القاعدين اللهم صل على محمد سيد الأزهدين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانعين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجائعين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المسطورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الظافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموافقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين
اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد الناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرحومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعدين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعزمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحوضين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد
المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خليل الله الصلاة والسلام عليك يا صفي الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله الصلاة والسلام عليك يا مكي الله الصلاة والسلام عليك يا قريشي الله الصلاة والسلام عليك يا مدني الله الصلاة والسلام عليك يا من اختاره الله الصلاة والسلام عليك يا من عزمه الله الصلاة والسلام عليك يا خليفة الله الصلاة والسلام عليك يا حضرة الله الصلاة والسلام عليك يا صفوة الله الصلاة والسلام عليك يا حجة الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله الصلاة والسلام عليك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا محمد رسول الله الصلاة والسلام عليك يا صاحب التاج والمعراج الصلاة والسلام عليك يا صاحب الحوض الكوثر الصلاة والسلام عليك يا صاحب الشفاعة الصلاة والسلام عليك يا صاحب النعمة الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبوة والرسالة الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين
العابدين اللهم أسقلني على محمد سيد التائبين اللهم أسقلني على محمد سيد الخائفين اللهم أسقلني على محمد سيد العاطفين اللهم أسقلني على محمد سيد الباكين اللهم أسقلني على محمد سيد القائمين اللهم أسقلني على محمد سيد الراكعين اللهم أسقلني على محمد سيد الساجدين اللهم أسقلني على محمد سيد المصلين اللهم أسقلني على محمد سيد القاعدين اللهم أسقلني على محمد سيد الأزهدين اللهم أسقلني على محمد سيد الموقنين اللهم أسقلني على محمد سيد المناجين اللهم أسقلني على محمد سيد القانعين اللهم أسقلني على محمد سيد الحافظين اللهم أسقلني على محمد سيد الجائعين اللهم أسقلني على محمد سيد الحامدين اللهم أسقلني على محمد سيد المرشدين اللهم أسقلني على محمد سيد الناظرين اللهم أسقلني على محمد سيد المباركين اللهم أسقلني على محمد سيد الموحدين اللهم أسقلني على محمد سيد القائلين اللهم أسقلني على محمد سيد المسطورين اللهم أسقلني على محمد سيد الناصرين اللهم أسقلني على محمد سيد الظافرين اللهم أسقلني على محمد سيد الوارثين اللهم أسقلني على محمد سيد المظفرين اللهم أسقلني على محمد سيد المرزوقين اللهم أسقلني على محمد سيد الراغبين اللهم أسقلني على محمد سيد المشفقين اللهم أسقلني على محمد سيد السائحين اللهم أسقلني على محمد سيد التوابين اللهم أسقلني على محمد سيد المالوفين اللهم أسقلني على محمد سيد المنيبين اللهم أسقلني على محمد سيد العابدين اللهم أسقلني على محمد سيد المساكين اللهم أسقلني على محمد سيد الموافقين اللهم أسقلني على محمد سيد المرافقين اللهم أسقلني على محمد سيد الفائزين اللهم أسقلني على محمد سيد العاملين اللهم أسقلني على محمد سيد الناجين اللهم أسقلني على محمد سيد الطاهرين اللهم أسقلني على محمد سيد الزاهدين اللهم أسقلني على محمد سيد التابعين اللهم أسقلني على محمد سيد الفاضلين اللهم أسقلني على محمد سيد الشاكرين اللهم أسقلني على محمد سيد المتطهرين اللهم أسقلني على محمد سيد المطيعين اللهم أسقلني على محمد سيد المرحومين اللهم أسقلني على محمد سيد المغفورين اللهم أسقلني على محمد سيد الفاضلين اللهم أسقلني على محمد سيد الطالبين اللهم أسقلني على محمد سيد المطلوبين اللهم أسقلني على محمد سيد المطهرين اللهم أسقلني على محمد سيد القوامين
اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المورودين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنعمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقوبين اللهم صل على محمد سيد المحوضين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقتربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد الموتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعزمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين.